موزايك اف ام، تبع الموجة. بلادي زينة على كورنيش موزايك اف ام. بلادي زينة سفيان صفطة، سفيان زيدي وغازي العيادي، تريو اللي يغني على تونس. وضيفنا اليوم سفيان صفطة، غدوة في مهرجان المنستير الدولي، سهرية الاختتام باش تكون مع سفيان صفطة. مرحبا سفيان. يعيشك. شنو احوالك؟ سافا الحمد لله. ميرسي على الاستضافة. سافي بليزير ديتر في موزايك. يعيشك، مرحبا بك. دونك غدوة سهرية هذيا، كنت تقولي اللي كان فما سهرية أخرى الاختتام، وقررت إدارة المهرجان أن تكون أنت اختتام مهرجان المنستير الدولي. أي معناتها جي ان ابيل الصباح من عند ديريكتور دو فيستيفال يافت بن حميدة، وعلمني انه معناتها غدوة باش تكون لا سواري دو كلوتور. جو بونس خاطر يمكن الطقس يتبدل لو 18، دونك معناتها استبقوا الحكاية. دونك الاختتام لازم يكون حفلة تكون بالقدات، تعدى سهرية طيارة. اختاروا تكون معك انت غدوة. مسؤولية. انا عملت الاختتام en 2012، معناتها نرجع بعد 6 سنين لمدينتي. انا ولد المستير، مدينة جميلة برشا ومحبوبة عند التوانسة الكل، ومحطوطة parmi la ville la plus المدينة السعيدة. بالحق المدينة السعيدة، أسعد مدينة في أسعد التوانسة موجودين في ولاية المنستير، المدينة الهادئة. المدينة الهادئة. وأنا كان جيت أقرب شوية كما نقولوا بنزرت، معناتها راني نعمل في نافيت، مي بون فيو الواحد التعليم والقراية كل شيء. أنا نقري في ليسي كارتاج بريزيدونس، وبالمناسبة نحب نحيي تلامذتي اللي نوروا لي وجهي. On a eu les meilleures notes في البكالوريا سنة، وانا جيتي ديكوري سنة من وزارة التربية en tant que meilleur enseignant. معناتها ان شاء الله مبروك. عايشك ان شاء الله مبروك. دونك عندي حتى شكون خذا 20 في الباك ميوزيك سنة، دونك فيليسيتاسيون ليهم هما. وما تصورش قديش تفرح الحكايه انك تكون قاعد يكلموك من الوزاره بوغ اتر ديكوري. دونك ميرسي على التكريم هذايا. برافو عليك وان شاء الله مبروك عليك التكريم هذايا. سفيان صفطة، العرض اللي اسمه برزخ انت عملته سنه في برشا بلايص، في زغوان، في مهرجان المدينه في اريانا في شهر جوان اللي تعدى، لكن غدوه باش يكون مختلف شويه عرض برزخ. حكينا شنو هي المختلف؟ فما مشاركه اجنبيه، شنو اللي فيه بالضبط؟ اكزاكتومون غدوه فما مشاركه اجنبيه. يورا ساكسوفونيست مسيو غاستون اللي هو ان دي ميور ساكسوفونيست يعيش في فرنسا، لكن هو من اصول افريقيه. عزف معايا في تبرقة جاز en 2015، وانا جي تونو بون انه يكون معايا في السواري هذيا. وطون ميو اني جيت لا سواري دو كلوتور، معناتها او موان تكون حاجه ان بو ديفيرونت معناتها على لي سبيكتاكل الاخرين. en plus حتى لو نومبر دي موزيسيان باش يكون اكبر معناتها فما معناتها اون بريزونس كبيره للبيركوسيون. ونعرفوا انه مدينه المنستير مغرومه برشا بالموزيك صوفي، دونك باش يكون لا troisième partie consacrée للباتريمون نتاع الصوفي نتاع مدينه المستير، اللي ما يتعداش حفله ولا اون سواري. ديجا صوفيا صدق عملت حفله اكسترا اوردينير معناتها في المهرجان، وكان عندها امباكت كبير برشا كونت على انتربريتي لو باتريمون في الاخر فان دو لا سواري. دونك كيما قلت لك باش تكون سواري تري سبيسيال. يورا معناتها اكثر من 80% انتاج خاص انتر انسترومونتال و دي شانسون معناتها ملحنين معناتها سبيسيالمون للسبيكتاكل. لكن لا ترويزيام بارتي بيان سور باش تكون دي ريبريز للغنايات اللي يحبوهم اهالي مدينه المنستير. اي سورتو زاده تعرف المستير معناتها في الصيف تولي فوا 3 دي فيزيتور quel que soit des étrangers وإلا توانسة يمشيوا للمنستير. donc on aura un public منوع ان شاء الله غدوه في مهرجان الدولي المنستير. العرض اسمه برزخ، وكانه يعبر بالحق على سفيان صفطة، على خاطر انت البرزخ ما هو زوز ما يتخلطوش. انت عندك في عروضك وفي الموسيقى اللي تخدمها فيها الروك الجاز، فيها هكا الموسيقى الصوفيه التراث، دونك ملم بالموسيقات هذوما الكل. شوف انا بديت ما كارير
carrière en tant qu'amateur, dite en tant que guitariste mélomane. Comme tous les guitaristes, معناتها يبدا un jeune 15-16 سنة, il commence à gratter la guitare, يبدا مغروم أكثر بالموسيقى أوكسيدونتال. أنا وياك ولا majorité اللي موجودين لهنا on était la génération RTCI معناتها nous a marqué كريم بن عمر, هند شاوش, حبيب العيد. دونك c'était l'époque هذيك اللي يحب يسمع موسيقى اوكسيدونتال يمشي اكثر للRTCI. bon heureusement qui jette mosaïque elle a fait le mélange. donc انا بديت بالoccidental et j'ai découvert من بعد معناتها très tard الموسيقى العربي. الله غالب في العائلة عنا توجه أكثر للموسيقى الغربية. الوالد الله يرحمه كان يسمع برشا موسيقى غربي. خواتي أنا جيتي لو ديرني دو لا فامي. دونك هذاك خلاني معناتها تكون عندي كولتور أوكسيدونتال كبيرة برشا. دخلت أنا au début عملت ليكول متاع دروا خاطر الوالد كان ميليتير. في بالك تخدم هيك حاجه في معناتها في السلك نتاع الحرس والدفاع. دونك ومن الحرس والدفاع حتى للموسيقى بدلت ريورينتاسيون كبيره. دونك وطون ميو انا جو سوي تري هورو دو مون شوا. الحمد لله يا ربي. كنت نجم نكون محامي كبير لكن مانيش فرحان. فما برشا ناس يخدموا في دي ميتي ولكن ما همش فرحانين. انا اول وعدت به العائله اني جو نكيت با مون بوست دونسينيون. هذيك كيما تقول انت هذاك لو كاشي. قال لي الوالد تبداش فيديت اكسترا انترناسيونال لازم تخلي هذاك مسمار في حيط. اكزاكتومون هذاك قال لي سي طون معناتها كيما تقول انت حاجه تتميز بها. اي طون ميو معناتها برشا فنانين توا سي دي زونسينيون وباهيه معناتها تخليك مرتاح في مخك تخدم مرتاح. tu n'es pas obligé معناتها de faire n'importe quoi pour هذاك علاش كنت نسألك تعمل لي سواري بريفي اكثر من المهرجانات موجود فيهم. ما تخدمش برشا مهرجانات مش ديما راوك لكن كاينك في لقيت الكونفور نتاعك هاكا تخدم الحفلات اللي انت يعجبوك شويه كهو. مش لازم تخدم برشا حفلات. هذا على خاطر انت عندك اريحيه ماديه تخليك ما تخدمش كل شيء. الحمد لله يا ربي. معناتها نجم نقول اللي انا عندي اريحيه ماديه واريحيه حتى في مخي. وقت اللي تبدا عارف روحك شنو تحب تعمل بالضبط. tu as un choix معناتها فهمت. خاطر توا سي تري ديفيسيل انك تبدا عندك لو كاشي نتاعك. معناتها الحمد لله توا en 2018 لو نون سفيان سفتا يعني برشا للموسيقيين ويعنيه باحترام. هذا المهم بالنسبة لي أنا أني نكسب احترام الموسيقيين واحترام الجمهور. وسيورتو زادة أنك تكون عندك علاقة باهية مع زملائك صحفيين اللي هما معناتها الماجوريتي نتاعهم يبداو صحابك معناتها يستظرفوا القاعده معاك يعزوك وقت اللي تستدعاهم يجيو. دونك هذاك مهم برشا. واهم حاجه انك تكون عندك اوفرتور ميوزيكال. معناتها انا كيما بكري نحكيو في الاوف معناتها صحابي من كل القطاعات الموسيقيه. معناتها فهمت الشعبي من المزود للشعبي للروك للجاز للناس الكل. اكزاكتومون سا في بليزير. معناتها واحد يبدا موجود. تعرف انتو في تونس معناتها فما دو موند ما بوتيتر ما يعرفوش حتى بعضهم. معناتها فما لو موند دو ميتال روك معناتها بعاد كل البعد على شعبي. على الشعبي على الراب. انا معناتها انت برزخ اليوم خلطهم الكل باش يتخلطوا. سفيان سفتا علاش ما نراوش انت تعمل عرض كبير كيما عملوا رياض الفهري برشا مرات خاطر انت موسيقي وقاري موسيقى مش هاوي كيما عمل ديرنييرمون تو محمد علي كمون 24 عطر ودار به الجمهوريه كله باش يعمل اختتام كارتاج. والله اون ديري انت قاعد تستبق في الاحداث. انا جايو لاكور من وزاره الثقافه اني نقدم ان ميجا كونسير. دونك جايو الموافقه المبدئيه للدعم. بالمناسبه نحب نشكرهم. دونك سا فا تيتر ان كونسير برزخ مي معناتها فورما كبيره برشا افيك ان اوركستر سيمفونيك. والفكره معناتها طريفه برشا. معناتها انا
قدمت المشروع هذايا بفكره جديده. معناتها حبيت نمشي للي زيكول دو ميوزيك. معناتها تعرف في تونس ابار معهد العالي الموسيقى نتاع تونس، عندنا معهد في سوسه، في صفاقس، في الكيف. دونك انا اخترت اني نعمل سكون ابل معناتها ريزيدونس ارتستيك باش يمشيو دي بروفيسيونيل من تونس. معناتها ان اوركستر ميلونج برزخ كي العاده اونتر معناتها دي سوميتي نتاع عزف في تونس. où on va faire un casting pour les étudiants في صفاقس كيف وسوسه. ولهنا معناتها بعد يقعدوا 10 jours on va répéter ensemble. تختاروا منهم كيما exactement باش نختاروا منهم. ومن غاديكا معناتها اون فا دوني لي كونسير هذوما في صفاقس. ما اخترتش تونس، ما حبيتش نعملوا في تونس لي مركزيه اكزاكتومون، خاطر نعتبر انه ليتوديون في صفاقس وليتوديون في الكيف وليتوديون في سوسه مظلوم شويه بارابور لي زيتوديون اللي يقراو في المعهد العالي للموسيقى، خاطر معناتها الامكانيه نتاع الشغل وتشغيلهم سور بلاس وما مش باش يتعبوا كل شيء. دونك والعرض هذا وقتاش نجموا نشوفوه؟ عام الجاي في مهرجانات يعني باش يحضر عام كامل ولا لا انا بالنسبه لي انا هي خدمه الارتيست اكثر في الشتاء. دونك الخدمه باش تكون معناتها نكملوا لا تورني نتاعنا اللي ما بيناتنا كانت تورني باهيه سنه اون تورني دو 15 سبيكتاكل كوميم بين رمضان اي من مهرجان المدينه للمهرجانات الاخرين. دونك نعتبر انه تورني باهيه وان شاء الله كيما قلت لك معناتها لو بروجي برزخ فيرسيون الكبيره هذيا معناتها باش يكونوا سور سين اونتر 40 و 50 موزيسيان. ما نراوكش برشا في لي ميديا اللي هما تبدا عندك هكا حفله ولا حاجه كيما هكا. مره انت قلت اول ما بديت انا بديت العزف والفن ندخل عام 2003 و2004 على التلفزه الوطنيه. اليوم اللي يجي يدخل، قبل ما كانش اللي يجي. صحيح. شنو تقصد يعني اللي يجي؟ والله التلفزه ولات على بورتي تو الموند. معناتها التلفزه الميديا ولات ما عادش فما دي معناتها كيما نقولوا ضوابط للتلفزه سورتو ملي طلعوا لي التلفز بريفي. معناتها كل حد ولا عنده الباتين نتاعو il est libre de faire ce qu'il veut. معناتها قبل في الوطنيه كان فما معناتها يافي معناتها سي با لا بورتي تو الموند. لازم واحد يكون اليوم اي واحد نجم يدخل ويقول زاد احنا في اليوم ولينا في عصر شق ونجم نراوك تعمل هكا منتي برزخ مع دي رابور تعمل معاهم. انا جو سوي اوفير للناس الكل. ونعلمك انا اون كونتاكت مع السيد اللي عمل شق سي انا ميا موا وان شاء الله يكمل التورني نتاعو. ونحب نقول له لازم يستحفظ على صحته معناتها قبل كل شيء. وزاد نحب نتمنى شفاء اليسرى ان شاء الله. لاباس يسرى بتاتخ انت ما تعرفش احنا عملنا ذا فويس انسامبل معناتها. لكن انا ابتدى الحاجه اللي ما تعرفيش اول مره نقولها لكم. مي احنا اون ايتي اوبليجي باش نروحوا على خاطر لو كونترا ايتي دو 5 ans وانا عندي لهنا سيتي تري ديفيسيل. اما انا فكنت 30 يوم وقت اللي قعدت مع هيثم هلال ويسرى معناتها عرفتهم اون بيرسون. دونك بالمناسبه نقول لها مبروك نجاح كارتاج. شهرزاد اوسي مبروك نجاح حمامات. معناتها هذوما العروض اللي قعدوا لي لو 13 اوت. اي سورتو زاد نتمنى النجاح الكبير الخويا وعشيري محمد علي كمون هو وسفيان الزيدي غدوه في اختتام مهرجان كارتاج. دونك زوج سفيانات غدوه في سفيان انت وسفيان هو. دونك غدوه يعطيك الصحه يا سفيان. الغد الوقت في ساعه غدوه نمشيو المهرجان الدولي في المنستير الاختتام مع سفيان صفته والفريق نتاعو الكل. وعرض برزخ اللي باش نشوفوه باكبر واكبر وسط العام. نحب نقول لكم زاد جو سخي لو 27 في مهرجان انترناسيونال في الجم. هذاك زاد دات مهمه برشا معناتها في الكارير نتاعي. واليوم توا قاعدين نحضروا اون فا فوار ان غران سبيكتاكل في حلق الواد. دونك اللي في تونس اخلطوا علينا الحلق الواد في ساعه اليوم سبيكتاكل في حلق الواد. و فوار زاد ان غران سبيكتاكل زاد مهم برشا ونقولوا عليه بمعزه باش نعملوا ان كونسير دو روك برزخ في دوار هيشر معناتها للاحياء الشعبيه باش نمشيو سور بلاس افيك لي ميم كونديسيون لوميير سون الدنيا الكل. حتى هذوكم الاحياء هذوكم عندهم الحق نمشيو الموسيقى ويمشيهم الفن. يعطيك الصحه سفيان صفته كنت ضيفنا اليوم. غدوه تلقاوه في مهرجان الدولي للمنستير في